طيب، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. نواصل في الشرح، ومعانا اليوم لوحة زيتا من النوع Addressable Simplicity، تختلف من الكوادرو، وهنشوفها إن شاء الله خطوة بخطوة. آه، طيب، عاوز أشرح حاجة بسيطة. أول حاجة بالنسبة لتركيب الكواشف، هذه القاعدة بتاعة الزيتا. بالنسبة للتركيب النظام الكونفنشنال، بيجي السالب الماينس بيجي على L2، والموجب دخول على L in، وخروج على L out. يعني السالب بيجي في L2، الموجب دخول L1 in، خروج L1 out. يعني السالب الاثنين بيتركبوا هنا. الادرسبل عكس ذلك، الموجب بيركب على L2. يعني الناس تنتبه للحتة دي، ما هتشتغل معاك الكواشف لو عكست التوصيلة. الموجب على ال L2 والسالب على L1 إن ما يحتاج للأوت. ليه؟ لأنه أصلا في نظام الأدرسبل لو فقدت الكاشف، أنا الإن والأوت بحتاج لو فقدت كاشف يديني فولت إنه في دايرة مفتوحة. لكن في الأدرسبل ما بحتاج للقصة دي، لانه مبرمج اللوحه انه لو في اي كاشف اتطلع، حتى لو السلك ما فيه ما مفتوح، هيديني انه في كاشف ريموف. عشان كده السالب الاثنين الموجب الاثنين بتوصلوا على L2، والسالب الاثنين بتوصلوا على L1 in. دي الناس ترى لأن في ناس بيلخبطوا بين الكونفنشنال والادرسبل. في بالنسبة للسارينات والكواسر، يعني موضع عليها الموجب والسالب، السالب في السالب، الموجب في الموجب. لكن بالنسبة للكواشف دي التوصيلة حقتها. في كاشف كان معانا هنا، وبكر الكاشف الأول كان موجود هنا، سموك ديتكتور. ممكن يدك عليه. ما في مشكلة، خلي دحين خلي امسك هيثم، معلش. طيب، أول دي اللوحة أنا لسه ما وصلت أي حاجة. دي الأسلاك بتاعت اللوب، ده اللوب اللي طالع، وده اللوب اللي راجع. ده السلك حق اللوب، ده اللي طالع من اللوحة، ده اللي راجع. طبعا ما تفرق وين الإن وين الأوت، لكن يعني للترتيب تعرفهم، لكن في اللوحة ما يفرقوا معك. دي الباور حقتي، لاين، نيوترال، والإيرث. أول خطوة أتأكد منها إنه ما في يعني الباور، ما في باور. مفك البيان، أقفل الباور وأتأكد إنه مقفولة عشان أوصل. إذا الحين ما في باور، ده سلك حق الباور. ده هنا الباور سبلاي، توضح لي إنه ده لاين وده نيوترال. لازم أفصل الكهرباء حتى أوصل، لأنه أي تاتش هنا بمفك البيان مع الجسم بتاع الباور سبلاي يحرق اللوحة. كتير العملية دي بتحصل. عشان كده رجاء نتأكد إنه فصلت الباور. ركب اللاين مكان اللاين. والنيوترال مكان النيوترال.
ايرس. ايرس ممكن هنا ممكن هنا، يعني في حتة فيها ايرس. انا السلك اسهل لي هنا. كده وصلت الباور لاين النيوترال اليرت. خطوة تانية بجهاز الوميتر، أخليه على وضع البزر وأشوف هنا. المفروض أنا السلك عندي لوب، يعني طالع من اللوحة مكمل الدائرة وراجع تاني. يعني المفروض أقرأ الأحمر مع الأحمر يعمل معي بزر، الأسود مع الأسود يعمل معي بزر. إذا عمل معي بزر الدائرة مكتملة، ما عمل معي بزر أشوف وين في أوبن في الدائرة. ده الحين ده الأسود مع الأسود مقفولات كويس، ده الأحمر مع الأحمر مقفولات كويس. أحمر مع أسود مفروض ما يعمل معي أي حاجة، أوبن. أحمر مع أسود أوبن. كده الأسلاك حقت اللوب سليمة. بعد ذاك هذه توصيلة اللوب. اللوب الأول 1A ماينس 1A بلس 1B ماينس 1B بلس، يعني هذا اللي طالع من اللوحة سالب، الموجب اللي راجع سالب وموجب. حوصل هذا اللي طالع سالب وموجب، حيكون هنا سالب وموجب. هذا اللي طالع من اللوحة. اللي راجع برضو نفس الشيء سالب وموجب. بعدين نرتب الحاجات دي. كده دي التوصيلة حقت اللوب. في لوب تاني، هذا اللوب التاني 2A minus 2A plus 2B minus 2B plus، نفس التوصيلة اللي هناك، نفس كل شيء. كده أنا وصلت الأسلاك بتاعت اللوب، وصلت الباور، أوصل البطارية. هذه البطارية، الموجب مع الموجب، السالب مع السالب، حيكون في وصلة بين الموجب والسالب. الوصلة بين الموجب والسالب. أول ما أوصله خلاص الباور حيكون جاهز. كده الباور جاهز. أفتح الكهرباء. كده الباور سبلاي يشتغل معاي. هنا مدياني لمبة خضراء، ما في الباور الاتنين واصلة. لو في واحدة ما واصلة هتديني هنا لمبة صفرا. الحين ديفايس فولت 1 اوف 1، يعني خلاص بدأ يعد في الديفايس الموجودة فيه وعليها فولتات. أول خطوة لازم المفتاح ده يكون اون، يعني لو اوف مهما ضغطت هنا ما بعمل شيء.
أول شيء بحط المفتاح هذا في وضع الأون، وأتأكد إنه الأكسس أون دي ولعت معي لمبة كده. خلاص المفتاح مفتوح. أضغط على أي حاجة ضغطت عليها هتديني القائمة دي: configuration menu 1 loop contents device status event log. أنا لسه عاوز في قائمة تانية عاوز تمديني سهم هنا، هعمل نكست. فقال لي انتر اكسس كود، الباسورد حق اللوحة 369. هيجيب لي قائمة تانية. انا داير الكونفيجر لوب، يعني عاوز اعمل كونفيجريشن لللوب. فقال لي 4 للكونفيجر لوب، فضغطت 4. شوف هنا 4 قصاد الكونفيجر لوب، ضغطت على 4 فتح معي configuration in progress. يعني ده الحين بيعمل في configuration عشان يتعرف على الأجهزة اللي موجودة في اللوحة لحد ما يكتمل 100%. بوريني ايش عنده. الحين عمل خلاص configuration، وبدأ يعيد معاي هي معمولة أول configuration. فبقى يديني في الفولتات اللي موجودة 1 أو 3. قال لي زون 1 لوب 1 الأدرس 17. لسه لأنه ما سمينا اللوحة ما عارفين مكانه وين، لكن بعد ما نسمي اللوحة هيجينا بين الأماكن. الفولت الثاني لوب 1 أدرس 61. الفولت رقم 3 لوب 1 أدرس 001. فهذه الفولتات اللي موجودة معي في اللوحة 3 فولتات. ممكن هذا قال لي نوع الفولت دبل أدرس 2 أدرس لوب 1 15. الرقم 17 في دبل أدرس، يعني كاشف الرقم 17 أخذوه 2 كاشف. أي دبل أدرس بيديك على طول هنا في اللوحة إنه ده دبل أدرس. إذا دبل يعني نفس الرقم اديته لكاشفين بيجي معاك فولت دبل أدرس. هذا دبل أدرس 3 دبل أدرس. رقم 1 دبل أدرس لأنه بيكون في رقم 1 في أجهزة ما عمل لها ترقيم. في الكواسر مثلا كلها بتجي بالرقم 1، إذا ما عملت لها ترقيم بتجي معاك دبل أدرس. طيب حاجة تانية device status، يعني لو عاوز أعرف حالة الديفايسز بضغط على الرقم 2. اللوب المحتويات بتاعت اللوب. قال لي يا أخي والله دي المحتويات بتاعت اللوب. أول خيار رقم 1، نرجع تاني الخيار رقم 1 اللي هو محتويات اللوب. بضغط 1 محتويات اللوب. قال لي إنك ساوندر 6 دبل أدرس 3، هي نفس الدبل أدرس اللي عاملة لنا فولت 3 فولتات. الأوبتيكال 48. الام سي بي اللي هو مانوال كول بوينت الهيت 4، المانوال كول بوينت 6. التوتال 64 ديفايسز. التوتال 48 و10 58 و6 64. عندي 3 أجهزة عاملة دبل أدرس. يعني الخيار رقم 1 بيديك محتويات اللوب: كم ساوندر عندك 6، كم مانوال كول بوينت 6، كم اوبتيكال اللي هو سموك ديتكتور 48، كم هيت 4، كم دبل أدرس 3. وهي نفس الدبل أدرس اللي عاملة لي فولت في اللوحة. أرجع الديفايس ستاتس، يعني الاثنين حالة الديفايسز. الرقم 1 يعني الحالة بتاعته إنه في عليه فولت. اللي بعده نورمال، اللي بعده نورمال، اللي بعده نورمال، اللي بعد كده. يعني أنا لو عاوز أشوف الديفايسز واحد هنا يا إما نورمال يا إما لو فيه فولت بقول لي عليه فولت. دي الخيار رقم 2 اللي هو الديفايس ستاتس. الايفن لوج هذه الفولتات اللي موجودة في اللوحة. لما ندخل عليها بتديك يعني كم الارمز، كم فولتس،
السيستم، الأول، كلها هذه. يعني لو خشيت على هذه توريك آخر ألارم كان فياته ديفايس وفياته تاريخ. لو خشيت في 2 توريك آخر فولت كان فيه. لو خشيت في 3 بتوريك في السيستم الفولت اللي كان في السيستم. لو خشيت في 4 بتوريك كلهم الألارم على الفولتس على كده. مثلا لو خشينا في 1 ألارم نو ايفن، يعني ما حصل قبل كده ألارم. هنعمل ألارم شوية ونجرب، هيجي 1. الفولت هتجيب لك ال3 فولتات اللي موجودة دي، 1/1/2000 لأنه ما ضبطنا التاريخ لسه. 003 دبل ادريس، اللوب 1، الادريس 1. يعني دي الفولتات الموجودة، الهيستوري بتاع الفولت. وول هتجيب لك الفولت على الالارم. تمام. عاوزين نمشي 4 اللي هي اللي مشيناها قبل. هنعمل نكس ليه؟ لأنه الباسورد لسه موجود، لكن لو الفترة طالت هيطالبك بإنك تدخل الباسورد اللي هو 369 في اللوحة دي، 369. نمرة 4 الكونفيجر لوبس، يعني دي بعد ما أشوف اللي عليها دبل ادريس، الكواشف اللي عليها دبل ادريس وارجعها، هعمل تاني كونفيجر ترجع زي ما كانت، او دار اطلع كاشف او دار عاوز اضيف كاشف، فبعمل كونفيجر لللوب. الايديت ديفايس اللي هي 5 ايديت ديفايس، ده في حالة انه انا عاوز يعني اعمل ترغيم او اعمل ليبل للكواشف. هنا بتفتح معي طوال الكتاب. اول ما اضغط على انتر تاني قال لي 5 ايديت ديفايس اللي هو رقم 5. بعد ما عملت عليها اعمل انتر، دخلت انتر بتظهر معي العلامة هنا بتاعت الكتابة. خلاص عاوز اعمله مثلا روم نمبر كده، بكتب من هنا روم مثلا، نفترض روم اي رقم. الارقام هنا خلف الحروف، تضغط على الحرف سريع بتجي او بيتغير معاك مع نفس هذه السبيس، هذه الديليت. روم نمبر مثلا 1، هذه الأرقام، لأنه اللوحة الكوادرو بتضغط على الحرف مرتين بيديك بعده الخيارات، الحرف كابيتال، الحرف سمول، كله حرف معاه مجموعة من الأرقام. لكن هنا الأرقام هنا والحروف هنا منفصلين من بعض. فمثلا روم 1 عاوز أمسح ديليت، روم 8 ديليت. المهم كيبورد عادي، هذه التسمية بتاعت الغرف. أنا بمسحها عشان ما تعمل عمل تسمية، وبعمل كانسل كده طلعت منها. الكونفيجر للسيستم قال لي رقم 6 كونفيجر للسيستم. السيستم أنا عاوز منه مثلا الكلوك، الساعة 1، الزونز لو عاوز أقسم اللوب ذاته، عاوز اقسمه لمجموعة من الزونز، بدخل 2 بحدد له بقول له من رقم كده لحد رقم كده هذا الزون 1، من رقم كده لحد رقم كده هذا الزون 2. التايمينج اللي هو التاريخ من 4 مثلا 1 بضغط فيها الكلوك جاتني التاريخ، يوم تاريخ كم؟ 9 يوم 9 شهر 2 ولا شهر كم ده؟ 2 9/2/2022. 9/2/22. الساعة كم؟ 9 إلا دقيقتين. الساعة 9 اللي هو 21 ولا كم؟ 21 إلا دقيقتين تقريبا ما مشكلة. 9 ادي انتر، اعمل كانسل تمام. مثلا عاوز اعمل ريست، عاوز اعمل ستار ستوب للساوندر، هذه السارينات كده السارينات شغال، هذا الستوب هذا الستار.
ستار هذا الستوب، يعني من نفس المفتاح ستار ستوب ساوندرز. اضغط اول حيشتغلوا معي الساوندرز، اضغط ثاني حيوقفوا معي. هذه لصوت اللوحة سايلنس بزر، هذه للصوت الداخلي في اللوحة، الطنين اللي في اللوحة اوقفوا من هنا. لما نعالج المشاكل حقتي بعمل ريست من هنا، لكن لو المشاكل ما زالت موجودة حيرجع تاني يعمل لي نفس الفولت. فهذا شرح بالنسبة للوحة، إن شاء الله نكون قدمنا حاجة الناس تستفيد منها. شكرا يا هيثم، وإن شاء الله نواصل في فيديو تاني.